السلام عليكم العائله، كنتمنىكم تكونوا كاملين على خير ومرحبا بكم في فيديو جديد وتحدي جديد. التحدي ديال اليوم بالطبع غادي تكون معايا رودي، وكيف ما كتشوفوا في العنوان ديال la vidéo، اليوم حاولنا نعطيو لمول الدار نهار ديال الراحه، نهار ديال ال repos. تخيلوا معايا الخوت، كل واحد نهار اللي تزوج فيه وخدا العقد ديال الزواج، هذيك المراة مسكينه كاين اللي ضربات 20 عام، 30 عام، 40 عام، كاين اللي بقات تدفنات الراجل ولا دفنها وما عمرها خدات نهار ديال ال repos، نهار ترتاح فيه الخوت، نهار ما تبقاش تفكر شنو غدير الغدا، شنو غدير الفطور. المهم كيف ما شفتوا التقديم، اليوم عطينا repos او نهار ديال الراحة لمول الدار، وتكلفت بالامر انا ورودي. في الاول الفكرة ما كانتش ديال الفيديو، ولكن رودي كي بدات في الصابون وغسلات المعانات قالت لي: هشام، علاش ما نديروش هذا التحدي هذا ونديروا فيديو نشاركوه معنا الناس؟ المهم الخوت، بداو معنا الفيديو من الاول حتى الاخر، ما تنساوناش ب like وتعليق واشتراك في القناة باش يوصلكم اي جديد. وقبل ما يبدا هذا التحدي تفاهمت انا ورودي كل واحد فينا شنو غادي يدير. هي تكلفت بالصابون وبالمعانات، انا تكلفت بالغداء، ورودي تكلفات بحاجة عزيزه عليا وعلى الوليدات وهو الفقاص. انا تقولت، انا داك الشيء منك كنتي غدير لنا الطاجين. ايوا انتم كتشوفوا الخوت، انا حدي درت الطاجين، رودي قامت بالواجب كله وغادي دير لنا اليوم الفقاصه الخوت. المهم الخوت، نمشيو نبداو. غادي ندير لهم انا طاجين ديال الملج ديال bébé بالبرقوق واللوز وشوية ديال الجلجلان اخوتي. طاجين كيجي شي حاجة معتبره. ونبداو طاجين ديال الملج برقيقات ولويزات وشوية ديال الجلجلان من الفوق يزين المنظر. المهم نبداو الخوت. خوتي، هاد الطاجين هذا ديما كنديروا للوليدات، ولكن راه كي كيجي شي حاجة واعرة خوتي. المهم تبعوا معنا حتى الاخر. وشنو هو هذا؟ هذا خرقوم هذا باين. زيد. صفر، شنو هو هذا؟ زيد. راه خرقوم هذا. وانا شنو؟ عرفنا خصهم، قول زعما. واي خرقوم ها. زيد. سكينجبير. شوية ديال البزار. شوية ديال البزار ضروري منه الخوت، ها هو شويه، ما تقويش منه. داكشي حار. شوية ديال الملح. الملح اخوتي ما كنديرش فيها الثقه، الثقة ما كنديرهاش اخوتي. ها اش بقى لينا؟ بقات لنا مويها. وشنو باقي لينا؟ باقي لينا oui. ديك اش يقولوا ليها؟ المروزيه. المروزيه. شوية ديال المروزيه خوتي، ها هي. وباقي لينا هذا الزعفران، عطيني زيد، انا الزعفران. نعطيه لك دابا. شنو غدير؟ دابا خرقوم. زعفران. زعفران، oui. يا. اللوينه. غدير وحده كامله؟ لا، او ولا وحده كامله، حنا نصها؟ نشريو. ها هي هذه، حطها لي رودينا. دابا غادي نخلطو باش يتجانس هذا الشيء هذا. خلط وخلط، يلا. يلا. ضروري. خلط. منو غادي اش غدير؟ ناخذ هذاك الملج. اري ليا. ها هو، ها هو، يلا. خوتي، حبات ديال الملج ضروري ما يترقدوا لنا شوية في هذا الشيء هذا، ها هما ضروري يشربوا شوية خوتي. ها انتم كتشوفوا. خصو خلط يشرب هذا وخلط. الشيء. Oui، ضروري ما تخلط باش داك الشيء يشرب. فهمت؟ اري ليا هذه حتى هي. داكشي ياخذ اللون. ضروري. ياخذ اللون البنه، قول لي. ضروري ضروري ضروري. دابا غادي نحيدو هذا الشيء، ها هو. دابا غندوزو رقدناه للطاجين. شويه. لا، بلاتي، نديرو البصله بعدا. كنديرو البصله. دابا غادي نعزلو اللحم. اش نعزلو بوحدو؟ نعزلو بوحدو باش نديرو البصله حتى هي تاخذ اللون وتاخذ الاقامه، فهمتي؟ اه. الحيمات ملاح سيادنا هادو، والله الا الحيمات زوينين. جربوا الطاجين راه كيجي شي حاجة واعرة خوتي. المهم نكب ليا هادشي اللي البصلة. بقى ديال الاقامة ضروري الدور. شحال ديال البصله؟ اختي، هذه شنو نقول لك، هذه بصله كبيرة مهوره، بصله راه نديرها 240. والله الا 240، ما عرفنا فين غادي بهاد الغلا خوتي. هانتوما كتشوفوا خوتي، البصله خدات اللونه، ها هي. داكشي مزيان اخوتي، شي حاجة مزيانه. كنموت انا على الطاجين، والله الا كنموت عليه. حتى أمين كنديرو غيمرا. بزاف وكيجي ملوخ. اش غادي نقول لكم، شي حاجة مزيانه. المهم دابا رودينا. طاجين. غادي تعطيني الطاجين، ياك؟ اها، واخا. كما كتشوفوا خوتي، راني خدام على البيرو ديال البنيه، البيرو اللي كتقرا فيه عجبني، كنولي نخدم عليه خوتي. المهم غادي نحطوا النص ديال البصله خوتي. نص تغطي عليه، نص تحط عليه، نص تغطي عليه، ياك؟ Oui. بصيله حمراء هذه، كركوبه خوتي، شي حاجة مخيرة كاع. زيد. Alors غادي نحطوا اللحيمات دابا خوتي، ها هما. شي. حاجة مزيانه خوتي. باينة فيه بنين. غيجي واعر، غيجي واعر، شي حاجة مزيانه. هذا غادي يجي بنتي. اكيد. شنو باقي لنا؟ ديك البصيله اللي بقات. فين هي البصيله؟ عطيني البصيله. واخا. ها هي البصيله. عرفتي اخوتي، هاد البصله اللي كندير من الفوق، هاد البصله اللي كندير من الفوق كتعطي البنه، كتعطي البنه من الفوق، كنزل على كتحتاج تكون فيه الماء. لا لا لا، ما كاينش الماء، كاين هذاك نص كويس ديال اللي درنا التخليطه، وهذا صافي، داكشي اللي كاين صافي. اصلا البصله كتطلق الماء. راه كتطلق الماء، لا جيتي دير الماء غادي يبسال داكشي. دابا وغادي نديرو زويته اخوتي. هاد كتزويته بوحدها. لا لا، زيت العود والزيت العادي، زيت الرومي وزيت البلدي اخوتي. ها انتم اخوتي. الله عليك با. الله اخوتي، الله، عرفتي كيفاش كيجي هذا ولا كيجي طاجين. دابا فاهم تحطو على انت مهل. اخوتي. دابا اخوتي غادي نعطيو العافية وحده وحده عليه، ملي يقرب يطيب غادي نصوبو بريقيقات والويزات ونقادو الشغل. دابا المهم علاش ندوزو؟ لا بلاتي. يلا. الطاجين ديالي انا غادي نصوبو اخوتي، غنحطو فوق العافيه، غادي تشوفوا بعينيكم. ولا لي رودينا غادي الفقاس. تكلف بالمهمه الكبيرة اخوتي. الفقاس راه ماشي اول مرة غتصوبوا لينا. شي ثالث مرة ولا رابع ولا بحال oui، وراه ديما الحلويات هي اللي كتصاوب لنا، هذا ديال العيد، لا ديال كلشي. واليوم اختارت انها تصاوب الفقاس، انتم غتشوفوا الخوت. المهم نحطوا الطاجين يطيب وبينا وبينكم الوقت اخوتي. يلا. طويجين غادي نديروه فوق العافية اخوتي. عافية مهيله. لا لا، العافية مهيله تكون، ها. بلاتي. مزيان. العافية مهيله، بلاتي طفيتو. يلا شعليه. ها انتم الخوت، العافية مهيله ماشي. باش يطيبوا وحده وحده، نغطيوه. واحد القضية الخوت، دابا هاد التحدي في الاخر مول الدار غتنقيط على 20 بيني وبين رودينا، غتنقط على الطاجين وغتنقط على الفقاس اللي غادي دير لينا لاله رودي. عطينا 20 على 20 وتعطيك 5 على 20. المهم غادي نشوفوا، ها. حنا غادي نشوفوا. نتوما ما كنديرهاش انا، ما كنديرهاش لتحت، كنحاول نديرها الفوق باش يهبط. بنا ديالها لتحت. باش البنه ديالها تهبط على اللحم وتهبط لتحت اخوتي. نتوما كتشوفوا ثلاثة الرويصات مزيانين اخوتي، ها نتوما كتشوفوا الطاجين راه بدا اخوتي، بدا كيتربخ شي حاجة مزيانه. نتوما كندير الفوق كيف ما قلت لكم، ها، باش تعطيني المذاق من الفوق وتنزل لتحت. يلا واخا خوتي. تربحني. لا لا، ما تربحش، ما تربحش. والله ما نعقل عليك. ما تربحنيش. خوتي نغطيو الطاجين ونخليوه يمشي على الله. يلا. يلا كلشي ديال الله. يلا. غادي اش داك الشيء؟ يلا غنبدا. اشنو غديري؟ فقاس. فقاس. ما تعطيناش المقادير اللي عندك هنا؟ يلا. سيري. عندنا كيلو ديال ال force وواحد الكاس لارو، مهم صافي، وستة ديال البيضات، وكاس ديال اللوز، كاس ديال الجنجلان، كاس ديال الزهر، جوج كيسان ديال الزيت، جوج كيسان ديال السنيده، وجوج خمارات، ونافع وجنجلان، نافع وحبه حلاوه، حلاوة. معلقه كبيرة، معلقه كبيره. ويلا باش نبداو. يلا نبداو ياك اختي. آه. نبداو، سيري على الله. يلا يلا، شوف انا باغي شي فقاس يكون مزيان ولي ندي معايا الخدمة الصباح، ها. صافي. نضرب معاه واحد البريلي ديال اتاي، ها صافي. يلا سير نبداو، بسم الله. شحال من بيضة عندنا هنا؟ ستة. ستة البيضات. هاد البيضة اللي غنزينو بها. واه البيضة بوحدها اللي تزيني بها، مع اش كتزيني؟ باش كتزينها؟ الكاكاو. كاين اللي كيدير الكاكاو. غندير sachet ديال القهوه. نسكافي. اي صافي، ومعلقة، وغندير معاها الصفر ديال البيضة. يلا. ها انتم لاله رودينا، راه ال bras droit ديالي، ها علي اليمنى ديالي، ها. بلاتي بلاتي، طيح شوية الصفر دغيا نحيد، ماشي مشكل. يلا. صافي دابا غنديرو السنيده. من الاحسن السنيده تكون رقيقه باش دغيا هادي جبتيها بحال الغليظة ياك؟ غليظة هادي. ولكن نعطيها بالطراب راه دوزة. ياك؟ من الاحسن نديرو في ال mixeur هذاك الطراب ديال العصير. يلا دابا نخلطو ونرجع لكم. خاصها تطلع لكم تا تولي بيضة صافي، ديك الساعة نكمل. وفين وصلتي يا رودي؟ صافي دابا شتي، شوف هو البيض كيفاش ولا. البيض ولا ابيض هو والسنيده. دابا غنزيدو واحد جوج كيسان، شوفوا ما عامرينش ديال الزيت. صافي غنطيبوهم واحد شوية. وهذا واحد نص كاس ديال الزهر مزهر. صافي ودابا غنحيد الطراب صافي. رودي اش داك الشيء دابا؟ قالت لكم دابا المهم اللي بغى يخلطونا ولكن غيتكرفص اللهم يدير شي قصريه ولا شي حاجة. جبتي هذه مزيانه القصريه. يلا يلا. دابا غنكبوها. خدا اللون الابيض. نجيبو شي هو هم قدام. كلشي قدامه وكتقلب. شوفي المهم انا شوف خاص الرزقي خصو يطلع فقاص مزيان كيف العادة. صافي ماشي اول مرة تاخ ما عارف كتاخذين. المهم هذا خصو يجي خصوصا مع المشاهدين وكذا، راك عارفه. صافي صافي يلا دابا شنو غديري؟ غندير شوية ديال الجنجلان، شوية كاس كاس ديال الجنجلان. دايخه مع الكاميرا رودي ياك؟ ها لا صافي غنديرو كاس ديال اللوز، نافع وحبه حلاوة، المهم معلقه كبيرة. نافع وحبه حلاوة. سيري على الله. قبيصه الملحة شوية. خوتي اضف الى المعلومات، رودي راه عيسريه كلشي. كان حاجة وحده كنديرو بلي كناكل بها. باين غيجي فقاص مزيان هذا. دير شي حاجة باين خصك تقولها هادي ياك. يلاه حنا غنشوفوا ولا لا. شوف صافي دابا غنبدا ندير ال force بالتدريج. المهم انا عابرة كيلو واحد كاس لاو، ماشي كاس لاو، المهم ما واصلاش كاس لاو. force مزيان خوت، هذا راه جابت ال force ديال الاتقان. اتقان زوين. انا غير الحلاويه ديال الدار. والله خوتي الا كلشي كديرو هي في الدار. في الدار بدات داكشي ديال الحلوى. حتى الطياب البغرير. ايوا تا البغرير اخوتي، شوفوا المرة الجاية البغرير. لا عجبكم الفيديو دابا مولا الدار غادي نوليو نعطيوها نهار ديال ال repos في السيمانة حتى هي ترتاح مسكينه. مع العملية اللي كانت دارت شحال هادي دات لها شوية من الصحة. ايوا ضروري ما تكيس على الوريده، اللي عنده شي وريده يتكيس عليها. رودي راه غادا مزيانه ومازال اخوتي تشوفوا البغرير تبارك الله اللهم بارك، يصدق لها في يده وتشوفوا كيجي. المرة الجاية ان شاء الله شوفوا البغرير. هو شوفي دابا، شوف دابا انت مولات الفكرة وعجبك ال plan ديال ال repos. ايوا دابا شوف راه كل سيمانه نكون ما خدامش، النهار اللي ما كنخدمش فيه غادي نقضيو الغرض، نكون انا ما خدامش وانت ما قارياش نقضيو الغرض. يلا رودي دابا غتجمعي داك الشيء ياك ونرجعوه. رودي فين وصلتي؟ صافي دابا انا نسيت ما صورناش. جمعتيها؟ جمعتيها نعم. نسينا ما درنا جوج خمارات في الفيديو، المهم غادي درنا جوج خمارات. وصافي جمعتيها. درت لها بحال ال parisienne وصافي. يلا سير دابا شنو غديري؟ انا غنهزها وترجعوا للقصريه ياك ضروري. يلا سير. اي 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 هادي غادا تعطي اختي رودينا ياك. ربعات ديال باريزيانات. دابا غتقسميها. شحال تقسميها؟ نقسمها نعبر على 4. وهادوك صافي باين غيجي مزيان. شتو معمر داكشي. بلاتي نشد المشاهدين، بلاتي حيدي يدك. ها انتم خوتي راه عامر داكشي. بلاتي حيدي يدك من الضوء، شتي راه عامر خوتي. ها شوف دابا دوك اللويزات اش كديري لهم اللي خارجين؟ لا كتدخلهم ماشي دابا، ولكن تنبدا نوريهم اللي بانت لك داخله ندير بها بحال هكا. يلا سيري اختي سيري. ومني غنبغي ندخلهم غنثقبهم ببرا. المهم احنا غاديين صافي. بلاتي نكمل في التقطاع باش تشوف. صافي دابا غنكركبهم في لاطا. ها هي. يلا رودي فين وصلتي دابا؟ صافي دابا درت هادو حطيتهم. صوبت هاد جوج الاولين. صافي حطيتهم وصلت الثالثة وباقي لنا وحده. دابا غنجيو نشعلو الفران باش يسخن. غنديرو من 200 قول 250 200 بين 200 و 270 الوقت ساعة، وغنشعلوه من الفوق ومن التحت. صافي البور المهم صافي في الفران مشعلين صافي يسخن. صافي دابا غنجيو نكملو. صافي دابا وجدات غنحطو هنا. المهم باقا واحدة لتحت. سي رودي. الفران كيسخن. درتينا ثلاثه. صافي وديال بقى لك هاد الاخر هادي. صافي ونخشيو. المهم الفران خصو يكون سخون. صافي درنا بين 200 و 270. المهم قول. خدام الفران. فيما تبان لكم شي لوزه دخلوها فين. شوفوا الطاجين فين وصل، بسم الله. اوف، ها انتم الخوت راه غادي. شفتوا الخوت، شوية غادي نقلبوا. شحال ديال المطلق؟ وراه غادي، وضروري البصله، راه ما كنديرش الماء. شي الخوت رودي شنو دابا؟ دابا غنزل البيضة على الصفر باش نديرو داك التزيين اللي في الكاكاو والقهوه. دير كتعزل عليها بلا ما نحتاج دابا عزلتي الصفر رودي؟ صافي، هي غنديرو هنا. غنرجعو لهادي. شنو غديري دابا؟ غنديرو شوية بحال النص ديال المعلقة ديال نسكافيه. واحد شوية ديال الكاكاو حتى هو كيجي زوين. شوية نص معلقه صغيرة وصافي. صافي دابا غناخذ واحد الفورشيطه. باش ياخذ اللون رودي ياك؟ اييه صافي، بحال غنصبغو. تصبغيها. اييه. رودي. رودي دهنتيهم دابا؟ صافي. نشوف. وحده بقات فيهم. هي هذه مع ما شاتش ديال البيض والكاكاو. المهم داكشي اللي شاط غدرتو. دابا غنتقبوهم ببره ماشي داك العود، بره تقبات خفيف طراف. صافي دابا دخلهم الفران. لا غنزينوهم، غنديرو التموجات. تعرف تدير بحال هادو؟ لا ما نعرفش. انا الطاجين. داكشي علاش انا تلاحيت الفقاس. ديك واقيلا ما يبانوش التموجات. oui. اش كنت تقول انت غيبان ولا؟ غاسيري. لا مع الحرارة غيبان. صافي دابا اش غديري؟ غتدخليهم الفران، الفران سخون. سخون. يلا. غديروهم في الطاجيره، ماشي الوسط ديالها، الفوق الطاجيره اللي الاول تحت الفرفاره. اييه. يلا. يلا. اش قلتي لي حقا؟ قلتي لي خصنا مرة نحلهم، علاش؟ باش ما يتفرقعوش. رودي من بعد ما دخلتي شنو غاكاين دابا؟ دابا درتهم ساعة، من بعد ما نخرجوا من ساعة نحطوهم فوق شي زيف ولا سربيته، ولا نغطيوهم بشي سربيته باش ترجع عليهم السخونيه، ونخليهم شي 4 سوايع حتى 5. المهم الا كان عندك الوقت خليهم يباتوا ليلة كاملة. صافي وغنقطعوهم وندخلوهم يتحمروا. ما عرفت فين وصل الطاجين. الطاجين حنا غاديين معاه دابا، غادي نصوبوا بريقيقات ولويزات، والطاجين راه غادي. ها هو الخوت، حنا قلبناه. ها انتم الخوت شوف كي غادي عامر الطاجين اخوتي، طريفات ملاح. ها انتم شوف الخوت، نمشيو نوجدوا دابا البرقوق. خوتي دابا حطينا بريقيقات، هانتوما كتشوفوا، حطوهم فوق العافية واحد شوية، تقريبا واحد 2 دقائق ولا 3 دقائق، وغادي نحيدوهم. نبدلوا لهم هذاك الماء، عاد نخليهم يطيبوا على خاطرهم. يعني شحال عليهم؟ مجهده العافية ولا مخوفه؟ عادي، عادي. نخليهم واحد 2 دقائق ولا 3 دقائق، ونحيدوا لهم هذاك الماء، نكفحوه ونديروا لهم الماء جديد. ملي يقرب يتقاد نزيدوا عليه شوية ديال القرفه وشوية ديال العسيله حره راه كاينه الخوت، ونمشيو نصوبوا الويزات. خوتي دابا غادي نديروا عسيله حره. وعاد غادي نديروا القرفه الخوت باش الوقت تحلى. راه القرفه طالعه مزيانه خوتي، الباقوق حتى هو بدا كيتكاد، خليه واحد شوية خوتي باش يتعسل. خوت حتى الفقاص راه غادي، حنا غادي نوريوه لكم الخوت. هو الخوتي الفقاص راه غادي. رودي قالت لك مرة سيدي عطاتني واحد الخدمة، قالت لك مرة حل الفران. باش ما تجمعش الحرارة ويبدا كيتفرقع الفقاصه. حنا سيدي مرة مرة كنحلوها. يلا سيدي خوتي نديرو شي طلع للطاجين. بسم الله. ها انتم الخوت الشغل راه غادي. ها انتم ما فيه لا ما لا والو، ديك البصله طلقات غادي يجي خاتر هذا ان شاء الله، ما فيه لا ما لا والو خوتي. شوف بدا كيتحمر خوتي، ها نشوف ها انتم طاجين اري ايتو خوتي راه طاب الطاجين، طاب نحبسو عليه. دابا خوتي غادي نديرو البرقوق. البرقوق حتى هو راه وجد. شفتوا خوتي ها هو راه وجد، نبداو نحطوه خوتي. تعسل مسكين تعسل. ها انتم اخوتي طويجين، اش نقول لكم طويجين، داكشي اللي على بالكم اخوتي. ها انتم اخوتي، ها انتم كلشي غتشوفوه. ها ها هاتي ها ها هذه هنا، واخا خليوها تما. باقي لينا الجلجلان بلاتي، لويزات لويزات اخوتي لويزات. باقي داك الشيء اخوتي باقي كيتربخ بلاتي، باقي جلجلان. حيت دارو لينا ايات جلجلان، ما لقيتش هذاك الابيض كيجي احسن. هانتوما اخوتي هانا قربي ليهم يشوفوا، قربي. رودي كملات الفقاص خلاتو بات حتى الغدا. ها هو فين هو خوتي كيف ما كتشوفوا. ما نطيحوش، قربي حال اللي يشوفوا. هانتوما خوتي طاجين غليظ مع بابا كيبغي شوية غليظ، درنا شوية غليظ كيعجبني وكيكون طاجين كيف ما كتشوفوا خوتي. راه دقشو مول الدار اللي غادي تنقط لينا دابا، جا شي حاجة واعرة. فقاص حتى هو جا شي حاجة واعرة. رودي خلاتو حتى الغد تاخد راحته مزيان، قطعاتو. المهم حنان الوريده غادي تقول لينا التنقيط. حنان عطينا التنقيط بيني وبين رودينا. عطي بابا هو الاول. لا لا هي الاولى. انت الاول. مزيان بابا. غادي تجد لينا، غادي دير لينا. يلا نقطي يا حنان. ردينا 20 على 20. حيت بنتك هادي، ها؟ والله الحقيقة هي. واخا عطينا التنقيط ديال الطاجين. انت 20 على 20. لا هي قالت 20 لا ما يمكنش بجوجنا هكا. جوج زوين. لا لا واش الطاجين عجبك ولا لا؟ جا زوين. ارتاحيتي البارح ولا لا؟ الحمد لله. والفقاص دقتي كي جا؟ واعر بنين. يلا خوتي انتم كتسمعوا هنا كيسالي la vidéo ديالنا، ما تنساوناش ب like وتعليق واشتراك في القناة باش يوصلكم اي جديد، وخليناكم على خير الفيديو الجاي ان شاء الله. وها هو الفقاص الخوت.